نايس. اول انطباع خدته عن الانفينكس هوت اس 3 من اول ما مسكت الموبايل في انطباعات اول يوم. واو، الموبايل ده سريع. انا اول مره اتعامل مع موبايلات انفينكس واجهه انفينكس اللي هي الاكس او اس اللي بتكون بالاضافه للاندرويد 8.0 بيكون على الموبايل. فكواحد اول مره يستخدم الواجهه دي بيديله انطباع جيد كده، اللي هو شايف انيميشنز مختلفه وشايف حركات مختلفه موجوده في نظامنا الاكس او اس، مش موجوده في اي نظام تاني من اندرويد. الاكس او اس ما اقتصرش على الانيميشنز والالوان المختلفه، ولكن في نفس الوقت ضاف لك ميزات مهمه جدا، اهمها ميزه الفيس انلوك، بانك تقدر تفتح الموبايل عن طريق بصمه وش. بصراحه دي حاجه ممتازه جدا، بان مؤخرا بقينا نشوف الميزات اللي بتكون في موبايلات غاليه جدا زي الايفون اكس اللي بداها، بعد كده بتدخل للهواوي ميت 10 لايت مثلا والاوبو اف 5، ودلوقتي بنشوفها في موبايلات فئه ال 3000 جنيه في الواي 7 برايم 2018 والانفينكس هوت اس 3. انا مش عارف امسك موبايلين من جنب بعض كده اللي هو هيتعمل لهم مقارنه قريب، فمش عارف لو عايزين مقارنه اعمل لايك للفيديو، ولو عدى 6000 لايك في يوم هنعمل لهم مقارنه مع بعض. هو انا كده هعمل لهم مقارنه يعني، بس بحمسكم انكم تدوسوا لايك. وبرده ميزتها عجبتني جدا، بانك ممكن تخلي صوابعك بالاضافه ان هي تفتح الموبايل عن طريق الفينجر برينت، ولكن تقدر تفتح الموبايل وتعمل حاجه تانية. مثلا ممكن تخلي صباعك الصغير ده يفتح الموبايل ويشغل الفلاش، ممكن تخلي صباعك ده مثلا يشغل الكالكليتور، ممكن بقى تعمل كذا ابلكيشن لكذا صباع، والموضوع ده ممكن يسرع عليك انك عايز تعمل حاجه معينه من الموبايل فتعملها بسرعه. قبل ما اكتب سكريبت الفيديو ده سمعت كلام كتير قوي ان واجهه انفينكس عليها كلام كتير قوي، وهي واجهه بتهنج والواجهه دي مش حلوه وحاجات كتير جدا، ولكن في استخدام اول يوم الواجهه لسه ما هنجتش. لو هنجت في خلال اسبوع او خلال اسبوعين، الوقت اللي هتست فيه الموبايل تيست جامد جدا عشان اعمل له ريفيو، اكيد ده هيتقال في الفول ريفيو. بس لتجربه اول يوم كل الناس بتقول الواجهه بتهنج، معايا ما هنجتش، بس ممكن تهنج في فول ريفيو، فانت عايز تشوفها بتهنج او ممكن ما تهنجش يعني، انت كده شايف في القناه يعني عشان ما تفتكش التهنيجه بتاعت الاكس. ده موبايل مصنوع من بلاستيك وبيقولوا عليه مات فينش او مات بلاك بلاستيك، اللي هو بلاستيك ناعم كده لما تمشي ايدك عليه ناعم، ولكن ملمس البلاستيك مش بريميوم زي الموبايلات الاغلى منه اللي هي بتكون مصنوعه المعدن. ولكن ظهر الموبايل ده شكله حلو جدا، ولكن الملمس مش الملمس اللي انا كنت نفسي امسكه، ولكن في 3100 تقريبا ولا 3080 جنيه مفيش تقريبا ملمس احسن من البلاستيك الموجود. وبرضه اقول لكم على موقف مضحك شويه، واحنا في الايفنت بتاع انفينكس اللي بيعلنوا عن الموبايل ده، كان في شخص معاه الايفون 10. احنا ما كناش نعرف اللي هو الايفون 10، كنا فاكرينه الانفينكس اس 3، لان شكل الكاميرات من ورا كان اللي هو كاميرتين وشكل الايفون 10 جدا، ده ايفون 10، احنا شايفين ده ايفون 10. بعدين اكتشفنا ان هو ماسك الانفينكس اس 3 لان ديزاين الكاميرات بالملي شبه الايفون 10، ودي حاجه حلوه، حاجه حلوه فعلا. الناس ممكن تفتكرك ماسك الايفون 10 وانت مش ماسك الايفون 10. انا مش عارف ليه بقول على الايفون 10، ولكن شكل الظهر بتاع الانفينكس اس 3 ومكان الكاميرا والفلاش بالدوريه اللي هم محطوطين فيها شكلها جذاب جدا. المهم نرجع تاني للانفينكس اس 3 ونروح لواجهه الموبايل. واجهه الموبايل فيها شاشه 5.7 بوصه اتش دي بلس 1440 في 720. بصراحه انا متضايق، ليه يا جماعه ما تحطوش شاشه فول اتش دي بلس اللي هي 2160 في 1080؟ ليه يا جماعه بقت كل الموبايلات اللي بتنزل في الفئه دي بتاخد نفس الشاشه 1440 في 720؟ شاشه موفره على المعالج سناب دراجون 430. اخيرا انفينكس حولت لسناب دراجون، هنتكلم عن الموضوع ده في الفول ريفيو اكتر مش هنا. وده كمان هيوفر في البطاريه ومش هيخليها تخلص بسرعه، بس البطاريه مش هتخلص بسرعه خالص عشان هي 4000 ملي امبير. ولكن انا متضايق ليه؟ انا بحب اشوف البكسلات، انا بحب افتح اليوتيوب الاقي فيه فيرجن من الفيديو 1080p، ليه هبقى محدود ل 720p؟ بصراحه حاجه ضايقتني. ولكن انت لو شخص مالكش قوي في الشاشات او مالكش قوي في الموبايلات وما مسكتش موبايلين فول اتش دي بلس و اتش دي بلس جنب بعض، انت لا يمكن تلاحظ اي فرق. ولكن انا كيوسف شفت شاشه فول اتش دي بلس جنبها شاشه الاتش دي بلس، لا في فرق من اللي بس برضه خلينا نقول ان الالوان والانيميشنز بتاعت الاكس او اس بتخلي كده النظام فلويد كفايه بانك ما تحسش ان في بيكسلات او اللي هو الشاشه بدقه قليله. مش هتحس الموضوع ده قوي عشان برضه الانيميشنز والحاجات اللي قلنا. واحده من اهم الميزات اللي ما ينفعش تعدي كده في تجربه اول يوم هي الكاميرا الاماميه، لدرجه ان شركه انفينكس كاتبه لك على علبه الموبايل من بره كده اس 3 تحتها 20 ميجا بكسل لو لايت سيلفي. الصوره طالعه من الكاميرا الاماميه دي بلا اي منازع هتكون احسن من معظم الموبايلات اللي في نفس فئه ال 3000 او
3100 جنيه. طبعا مش هينفع اقول رايي النهائي في الكاميرا دي في تجربه اول يوم، ولكن كنت انطباعات اوليه عن الكاميرا. حسيت الكاميرا بتعمل حاجه اسمها اوفر شاربنينج، او اللي هي الصوره شارب بالزياده. هل دي فيتشر وحشه؟ لا تماما، دي فيتشر ممتازه لو انت عايز تجيب ديتيلز كلام ولا ورقه على الارض، ولا انت بتصور دوكيمنت ولا ورقه ولا بطاقه، ولا حتى بتصور بني ادمين وعايز ديتيلز الحواجب والحاجات دي تبان. كل الديتيلز دي هتكون باينه جدا وشارب جدا بالزياده تكون باينه. ولكن بعض السيتويشنز ثانيه مثلا لما استخدم ميزه البوكا افكت، او هي عازله عن الخلفيه الموجوده في الكاميرا الاماميه، ودي كانت حاجه حلوه جدا. مش عايز اكون شارب قوي، انا عايز اكون كده في سموثنس كده، واللي هي خلفيه بليرد وانا اكون شارب بس اللي هو مش لدرجه ان انا اكون شارب بزياده. الموضوع ده كله اراء، وكل واحد ليه دماغ معينه في التصوير، وهنتكلم عن الموضوع ده اكتر في الفول ريفيو. كانت انطباعات اوليه الكاميرا دي عجبتني. الكاميرا الاماميه فتحت عدسه اف 2.0، والكاميرا الخلفيه برده اف 2.0، ولكن كاميرا خلفيه 13 ميجا بكسل بدل 20 ميجا بكسل فرونت كاميرا. وصف الكاميرا الخلفيه معقول حلوه، وكاميرا خلفيه ترتقي لمعظم الكاميرات الخلفيه الموجوده، مفيش حاجه مميزه فيها، ولكن هي كاميرا جيده. كتجربه اول يوم مع الانفيكس اس 3 كانت تجربه ايجابيه جدا، وفعلا حمستني ان انا اجرب الموبايل ده اكتر واحط فيه شريحه السيم كارد واقعد استخدامه مكثف. بصراحه دي حاجه حلوه جدا، الموبايل يحمسك بانك تستخدمه اكتر. شكرا على شفت الفيديو، اتاكد انك دوست لايك وتعمل شير للفيديو عشان الفيديو لسه جديد بقى، والانفيكس اس 3 ده لسه نازل، فاتاكد تعمل شير عشان نوصل القناه لارقام كبيره والفيديو يوصل لارقام كبيره. شكرا عشان كملت الفيديو لاخره، انا بجد بحب الناس اللي بتكمل اخر فيديو. اتاكد انك تابعني على فيسبوك عشان بنعمل لايفات وبنعمل حاجات، وبرده على الانستجرام لو عايز تشوف زي فلوج بيهايند ذا سينز كل حاجه بتحصل. اتاكد انك تتابع على الانستجرام الستوريز بينزل عليها حاجات كتير قوي. شكرا شفت الفيديو، اشوفكم في الفيديو اللي جاي.